الاخوان والاخوات المتابعين الاوفياء، السلام عليكم. اول حاجة الله يرحم لكم الوالدين، الناس اللي دارت like، الناس اللي غدير تعليق على هذا الفيديو، الله يرحم لكم الوالدين دنيا واخره، شكرا لكم من القلب. غادي نعطي رايي في القضية ديال فاطمة الزهراء والانقطاع عن الدراسة وبوكريشه وداك التخربيق كامل، ولكن رايي بكل حيادية. انا ما عندي لا في القيد ولا في رباعته، داكشي اللي كاين كنقولو، واللي متفق معايا في الراي اهلا وسهلا، واللي ما متفقش يخليني هنا علاش. وواحد القضية نجيكم من الاخر، بغيتو المعقول، بوكريشه ليس هو الملام في هذا الموضوع ديال بنته تمشي للمدرسة ولا ما تمشيش، ماشي هي اللي غادي نلوموها. انا نقول لكم شكون اللي غادي نلومو. اكبر ناس اللي عليهم اللومه هما دوك les abonnés اللي مابونين عند فاطمة الزهراء. اكبر ولاد الحرام هما هادوك الناس اللي دايرين لديك الدريه القاصر abonné. اكبر ولاد الكلاب هما اللي كيدخلوا يتفرجوا فيها وكيشجعوا على الهضرة المدرسي. واكبر سلاقط هما اللي كيديروا لها اللايكات وكيبارطاجيوها. السيدة تغرات بالمشاهدات، ولات هي كتخلص اكثر من الاستاذ اللي كيقريها، وبغيتيها تمشي للمدرسة. الذنوب ديك الدريه والهضر المدرسي ديالها على هادوك les abonnés اللي مابونين عندها. وما تقول شوف رايي انا، شوف كنقول لكم الحقيقة، انا ما نزوقش لكم الهضرة ونخرج نهاجم الام ولا نهاجم الاب، لا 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 لا. هادوك اللي دايرين ليها abonné هما اللي ولاد الحرام ما يسواوش، مابونين عند وحده قاصرة من بلاصة لا ما بغيتو، خاصكم تخرجوا من عندها. لا بغيتو السيدة تمشي للمدرسة خاصها تعرف راسها بان خاصها تمشي للمدرسة، ولكن هي كتحط فيديو نتوما كطلعوه ليها المداخل، كتدخل الصرف الحبة والبارود من دار القيد، واش بغيتو؟ وكتقول لك لا علاش لا. السيدة انا نقول لكم واحد القضية، الا بقيتو كتفرجوا فيها بلا ما تمشي للمدرسة، الا بقيتو نتوما كتشجعوا بالمشاهدات بلا ما تمشي للمدرسة، سيدي علاش غتمشي هي للمدرسة اللي كانت غتدخل 2 المليون 3 ديال المليون في الشهر؟ علاش غتمشي هي للمدرسة تصدع مخها؟ المتابع انا كنرجع لكم، شوف انا ما نجيكم من الاخر، انا ما انا صافي، انا شوف صافي وصلت لواحد ال niveau، كلمة الحق غنقولها، اللي بغى يعجبو الحال مرحبا، واللي ما يعجبوش الهلا يعجبو. المتابع هو المسؤول، لو كان ما كيتفرجوش فيها وتيجي والله حتى غتمشي للمدرسة. ولكن السيدة كتفيق وصلت ليا شوف جديد هكا وكتشطحكم كي بغات. حتى دابا رجعت لكم حطات لكم فيديو زعما راني رجعت للمدرسة، هي راه شي مدرسه واخا غتمشي راه غتمشي بحال شوف بحال داك ولا ما عرفت شنو هي، جسد بلا روح ولا عقل بلا جسد ولا الله يعلم. المهم غتمشي حتى هي غتخشى وسط منهم وحاضره وصافي، راه غتقيد على الغياب والسلام عليكم وغتجي بحالها. ولكن عقلها فين غيكون؟ مع المشاهدات ومع المتابعين ومع التعاليق. هنا راك هنا فين كنقول لكم راه المتابع هو النار الكحله ديال مواقع التواصل الاجتماعي. المتابع اللي كيطلع التفاهة، المتابع اللي كيطلع الخوال الخاوي. انا شوف انا درت التجارب، طاب قلبي بالتجارب. علاش؟ لان مثلا انا دابا كيقول لك انا ما كيلومونيش، علاش؟ لانني عارف اني غنحنتهم في المحتوى. النهار اللي كيقول لك المحتوى كنقول لهم الوصفات، بسم الله انا ها الوصفة، انا ها عقده اللوز، ها البريوات، كيضربوش 200,000 300,000. ولكن الا نوضت الحراقيه انا ومرت با غنطلعوا لل tendance، غادي نضربوا الصرف الصحيح. واش كاينه ولا ما كايناش؟ واش متفقين معايا ولا ما متفقينش معايا؟ حنا عارفين. شوف راه حنا شوف بلا ما نبقاو ننافقوا بعضياتنا ونصبغوا بعضياتنا وداكشي. المتابعين والقنوات حنا عارفين بعضياتنا. المتابع باغي الفضيح، القنوات اللي كيبغيو الفلوس كيديروا الفضيح. بغيتي الفلوس خرج مشاكلك للسوشيال ميديا، لا بغيتي الحبة، ولكن ماشي تخرج غير فيديو ولا ثلاثة وتحب، لا دير مسلسل. الا بغيت الحبة خاصني انا ومرت الكلبة تاع مرت با نديروا المسلسلات، نوضوا نديروا الافلام، وغادي نضربوا عام ندير لاباس، ندير ثاني واحد جوج فيلات بالبيسينات ديالهم وداك الشيء، ونعمر جيبي وبخير وعلى خير. عام ندير لاباس، ندير نولي ملياردير. الا تشاديت انا والخانزه تاع مرت با نديرو عام نديرو الفلوس، يلا صافي. يلا سيروا وصلوها لها، سيروا جريوا وصلوها لها النيت. قضية محزقه في هاد الشهر واحد، سيروا قول لها راه ربيبك شرشمك، سيروا قولوا لها. يلا يلا النقافات، يلا توصلوا، سيروا قلبوا، سيروا عند القناة، سيروا قولوها لها، سيروا قولوها لها، سيروا قولوها لها، سيروا قولوا لها راه شرشمك. ما عليناش. دابا واش متفقين او لا ما متفقينش؟ علاش السيدة غتمشي تقرا وهي كتدخل زبالة ديال الفلوس؟ شنو الغرض ديالها؟ شنو غتربح هي من هاد القرايه؟ دابا هي اش دابا هادشي ماشي انا اللي كنقول هادشي، دابا هي اش هادشي اللي كيقولوا ليها الدماغ ديالها، شنو غنربح انا من هاد القراية باش نتوظف ونخدم؟ انا دابا انا اختصرت، اختي دارت الدار ودارت الكراج ودرنا ودرنا ودرنا. شوف، ما يمكنش. فاطمة الزهراء والله لا قرات. انا شوف، ها انتم، الا وصلت للباك، ماشي انا نقول لكم، ماشي عكروا ليا، طلعوني في العماريه. انا كنقول لكم والله لا قرات. من الاخر، من الاخر، من التالي، طيروا نزلوا، شوف قولوا اللي عجبكم، ياك عز هيرو، يا والله لا قرات ولا طفراتو في القرايه. ما حد سمعوا، ما حد الناس مابونين عندها، ما حد الناس كيتفرجوا فيها، ما حد الناس كيطلعوا ليها التفاعل. صلاة على النبي، الدريه ما غتقراش. رفعت الجلسه. شوفي، سمعي يا سعاد، والله واخا تديها لنيويورك تقريها في، شوفي، واخا تقريها في American school، والله لا قرات لك، لان اليوتيوب حبه وال money، الحبة وال money من دار عمي الادسنس، انت حبه والبارود من دار القايد. انا قلتها لك، بغيتو الدريه تقرا وهي الفلوس موجوده، الحبة موجوده، وتنوض هي تقرا. نتوما واش نتوما شوية تفليبويتو في دماغكم ولا مالكم؟ الله يهديكم. تقول لكم الدريه ما كاين قرايه، ما كاين قرايه، بعدوا مني، علاش غنقرا؟ الناس اللي قراو واش داروا؟ راه هادشي اللي كيتقال. واش انا هادشي جبتو من عندي؟ انا هادشي ما جبتوش من عندي، انا هادشي كنقول لكم اللي كيدور في السوشيال ميديا، راه هادشي اللي كاين. الدريه ما لقات واحد المتابعين تيشجعوه في واحد المحتوى، مشات معاهم. لو كان ما كانش المتابع تيشجعها، والله القسم لازم تا غتجلس تاكل كتوبتها وغتحفظ مزيان وغتقرا مزيان وغتمشي بعيد. ولكن ما باليد حيله، هي الاب يوطوبوز والام يوطوبوزه والجدة يوطوبوزه والعمة يوطوبوزه والخاله يوطوبوزه وكل شيء طبوزي في طبوز، مطبزه الوقت عندهم تما، عائلة كلها مطبزه، طبابز تمايا، مطبزه الوقت تمايا. وبغيتي انت هي شنو بغيتي؟ تخرج هي مهندسه. يا ويلي اويلي، الاب ويلي ويلي، كلهم كلابهم بمشاشهم بخوشهم بهمشتهم، كلشي مخشي في السوشيال ميديا. بوحدها اللي بغيتو تخرج طبيبه ولا مهندسه. وهكا واحد قال ها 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 هاي ها الطبيبة اللي غتخرج لكم. يا ودي سير شوف، انا كنقولها لكم، الناس اللي مابونيين عندها، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، والله ياخذ فيكم الحق، راه نتوما السبب. ما كاين لا انه ولا حتى لهنا. نقول لكم السلام عليكم ودوزوا بخير، وغتطوروها في راسكم مزيان وغتلقاو كلامي صحيح. bye bye ايا شيري، bye bye.